صحة ولا؟ وين راه يا خويا؟ 25000 وياس. السلام عليكم. السلام. خوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة Origine هنا. حمزة les hommes الله يحفظك. عطوني 800 هاد صح. حمزة بارك الله فيكم، ربي يعاونكم. يعطيك الصحة العزيز، ربي يخلف عليك خويا. هاك ال bon تاعك العزيز، صحتك خويا. أناقة عمر الله يحفظك وبارك الله، لازم تكون أنيق، حاجة باينة. خلاص صح خلاص يعني. يا خويا tricot champion، مازال كامل tricot champion. كاين. ندخلوا منه شوية. شحال قاعد منه؟ لا البارح جاو داو منه حالة يا. جبنا شوية من عاد فيصل وجدنا سلام. عاد فيصل. قولوا جبنا نعيط له. قولوا جبنا 100 حبة هكا. يا سمعنا. 30. 231 حبة. نجيبوا واحد 100 هكا. ها؟ ايه كما تحب. نجيبوا 50. جيب 50 صح. طيب ربي يبارك، بارك الله فيك خويا العزيز. اناقة خوتي. partagez partagez. قبل ما نوصل لكم المكتب تاعنا جديد تاع ال siège تاعنا تاع التوصيل. عندنا لكم فيديو صغيرة بالك ما غدوه ولا mardi نلونسيو الحفلة ان شاء الله خوتي. فيصل وصلنا شوية champion حمية ماكرون. وجدنا champion في دويره. 50 فيهم 3 paires لا. غير 50 حبه هكاك maximum. لا انا كي بعثهم ما فهمت انا وصلوني مفهوم تاع من هذا. من بعدك سالم يجي يديها. راه سالم الله يسناك صح. نعم نعم. هاك سالم. هاي هاي. هاك فاتح ديك الروسه عطيهم لهم شي دنيها. انا غالق على السيد. سامح اخي نهضر معاك خويا urgent، نهضر معايا urgent. شنو كتهضر معايا urgent؟ ما والله ما نقدر نهضر مع ناس urgent، اسمح لي العزيز. والله ما نحب la pression في حياتي. طيب والله اسمح لي طيب. انا مخي يخدم بزاف، راني عيان والله يا اخو. تحب صح كيما نقول لكم معاك صالح طيب ما نخرجش عليك يا اخويا. نهضر مع ما نقدرش نهضر مع ناس urgent، ما نقدر. انا راسي راني مهاوش والله ما نقدر. اسمح لي العزيز، والله ما نقدر نهضر مع حتى انسان privé ولا عيط، والله ماني قادر يا اخو. اسمح لي اليوم مانيش في بوسطويا كاع. الله يحفظك احمد، بارك الله فيك خويا حمود خصنا boxeur. خوتنا خوتي اللي يحب خوتي لو معنا في ال page خوتي قول لهم partage. خوتي اللي يحبوا des services خوتي لوجه الله خوتي. خوتي عندي واحد الزيت نحوس عليه. هاي لي خوتي هادي كاسترول هادي نحوس عليه. هادي خوتي حاجة هادي اللي عنده معنا في ال page يشوفني في l'origine خوتي، يبيع يشوفنا ما عنده ولا يبعثني خوتي. يعني واحد صاحبه ولا باكش كاش معنا متابع يحوس خوتي، راه ناقص حوسنا عليها ما لقيناهاش يا بالك خوتنا. كاش انسان معايا في ال page خوتي يبيع الزيت ولا كاش صاحبه ولا هذيك خوتي. تبعنا في Alger، انا يكون قريب علينا في Alger خوتي، شراقه ولا القبة نروح نجيو عند دوك نشريوها هذه خوتي. هذه هذه زيت تاع ال orange خوتي، اللي عنده ولا يبعث لنا خوتي. هذه ما لقيناهاش كاع، راهي ناقصه يا خو. اللي عنده خوتي يبعث لنا، عنده صاحبه ولا يبعث لي خوتي دوكا في ال privé ولا يبعث لي دوكا في les commentaires. هذه خوتي الزيت هذه باقي باش تقراو اسماء خاطر الله يخليكم الكاميرا باش تقراو اسماء. هاي خوتي هاي ماشي تاع حمودي. تعرف نطلعها خليك نديرها في كروسه. خليني هادي خوتي اللي عنده خوتي يبعث لي في ال privé. هادي خوتي غسلتها ولا ماشي؟ لا اللي عنده يبعث لي خوتي. مش حاب نشقى القبة ما نلقاش خويا السعيد. راني قالوا لي في القبة كان هادي اللي حاب يبعثني عندك واحد صاحبو خوتي يعيط له ولا يكونفيرمي لي، والله لوجه الله خوتي يبعثنا عنده خوتي. شوف لي سوس ماشي. هاي. غالي راهي خويا. ناقصه، والله راهي ناقصه يا غالي. اللي عنده خوتي ولا يبعثنا لصاحبه ولا لوجه الله خوتي. انا خوتي تقصدوني انا السوق ما الله فيكم اخو. هذه غادي نقلشهم صح. فهموا مع المسابقة حمودي. في الصومال، إيه والله، بصح مش حاب نشقى ما نلقاش يا خو، نحب نشقى نلقى، فهمتني خو. تلقى تلقى. إيه، ماك في الصومال خو تشقى ما تلقاش يا خو. مسابقة خوتي، ي partager خوتي، max de partage، نخليو الميكرو خير، واحد يخرج اسمه خوتي يربح معنا bon فيه 2 مليون 500. خوتي يشري واش يحب خوتي. الناس تقول لك قمار، انا بالي فيها كلام، ربي يهدينا. انا جوني درت على جال اخو. plaisir. اه ماشي خدونا خدونا بال signal يا خو. علاش حبينا ندير لكم مسابقه؟ ال signal راه داير حاله خوتي. غادي صحاب الحوانت يتفاهموا عليا كاع، غير يبدا اخينا ال live ي démarrer ولا. قولوا غير كيما بعثوا لنا message. بعثوا لي message، بعثوا لي message فيسبوك في ال page خوتي. بعثوا لي message يا على ال signal هذا داير حاله. الاخرانية فهمت. سيدي علي، شكون سيدي علي؟ تاعنا مسابقة ال samedi جاي نخرجوا، يربح معنا، نخيروا واحد يربح معنا، واحد نخيروا بالجمعة في الليل، عنده bon d'achat في 2 مليون 500. خادم ما يربحش دراهم. انا خادم ما يربحش معنا دراهم، يربح bon d'achat المهم briquet لاباس. ايتو sachet تاعك. خوتي ما يربحش دراهم خوتي، يربح bon d'achat فيه دراهم. فيه 2.5 ملاين ما قيمته. خوتي هو ما يربحش دراهم، خوتي ما يربحش دراهم، يربح bon d'achat قيمته 2.5 ملاين. ما يجي الحانوت تاع الرويبه يدي سلعه تاع 2.5 ملاين، يجي البليده، القبه، دوير، الحانوت تقريبا عليه يجي. زعما ترفد basket بسوم 2.5 ملاين تديها. تدي basket تاع 2 مليون 500 تديها، صح. حاب تدي سراول اللي سير دي واش الله يسهل عليك. تقدر دير تريكو، تقدر تدخل معنا شريك بالاسهم ب2 ملاين. هو السلعة ما مش دراهم خويا، مش دراهم، السلعة خويا. يجي يقضي عنده 2 مليون 500. 2 ملاين. عنده bon d'achat 2 مليون 500، يدي واش يحب، يدي les survêtements، يدي فيستا، يدي واش يحب خويا. هذا كاش انسان زوالي خويا. ياسين حبك عشان في الله يحفظك خويا. شحال يدير هذيك اديداس نايك؟ اخينا ضربوه بسلة تاع السفنج تاع 6 تاع الصباح في سيدي معروف، معروف شي. اخينا ضربوه بسلة تاع السفنج على 6 تاع الصباح في سيدي معروف، ما عرفوش شكون. انا ما ضربوني كاش، انا ما ضربونيش كاع يا خو. سميت grande taille كان. انا صدقني، انا ولا انا صدقني يا وين راح راسي مرفوع خويا، ما عندي ما داير العين مع الناس، ما عندي الحسايف اخو. والله غير نمشي براسي مرفوع، ولا غندخل منك ندخل بلايص ولا غير choc، فاهم خو. شنو بال signal؟ ندخل بلايص ولا غير choc هكا، والله غير ندخل راسي مرفوع، والناس قاعد تحبني، قاعد تجي عندي، اقسم بالله غير الحمد لله يا. لا. sinon يا خو فيستا جديدة في بوزريعة كاينة مازال خوتي، هاي سخن الحال، ما عادش ندخلوا في السلعة خوتي parce que سخانه، بصح ما يقولوا ان شاء الله السمانه الجاية داخل البرد شوية، السمانه الجاية ان شاء الله يا خو. واش فارس مقلح؟ ما كان والو مقلع ما والو يا علي شين، يعني ميت، يعني قميص ولا يجيني كبير، يعني قميص ولا يجيني كبير يا بعد ما انا مقلع، الله يبارك يا. انا سمنت كاع، كنت sportif. سليم نبقى سليم، ما فهمتش. ربي يبارك في مالك، الله يحفظك. gilet زارا combien خينا؟ شحال زارا؟ نحبسوا خلاص، نقاطعوا زارا كاع ميخا والله. خلاص قاطعها. زارا بصح. خوتنا انا قاطعناها. بصح ما تجي تحوسوا على زارا. boycott خوتي، boycott boycott. نقاطعها زارا صح، نقاطعها بالك يا بالك، الله اعلم يا. ما تغامرش بينا. طيب. قاطعوها قاطعوها. ما يلبس معانا. خوتنا نقاطعوها، جيو تسقسيو عليها نعاود نجيبوها. نقاطعوها هذا الشهر يا. وندير لك ال bleu هذا ثاني. les survêtements دخل، اسماء دخل les survêtements اشرف، اسماء واحد دخل. survêtement راهي داخله. دخل survêtement شابه ان شاء الله يا اخو. تقول 300 قعد 300، قعد منه شوية. قعد. باقي بزاف، القبة قريب يخلص. كاين قيس ما نبيعو. يطيبون راهم يضربوك بعين. لا مانيش شويه، مانيش كاع مليح، والله ماني مليح كاع. 4 ايام انا ماشي مليح، غير نموت يا. والله ما نسحق. لا لا. والله ما نسحق حتى حاجه. لا لا لا. والله ما كان عيان، والله ما نسحق والو. لا لا هاي والله لا قال هاي. والله ما كان منها كاع، صدقني يا. اش ولي لا. نين عساف كاع بيه. ولا واش 23 24. والله ما نسحق يا، والله ما نسحق يا، والله شفنا ما يخلعنا والو الدنيا يا، والله ما يخلعني والو، الحمد لله يا ربي. وصبت ما يخلع، والله ما يخلعنا والو، الحمد لله شفنا كلش، الحمد لله يا. والله ما يخلعني والو يا بدر، والله ما يخلعني والو. عليكم السلام، لاباس. كاين هذا وكاين هذا. والله ما يخلعني والو، شفنا كلش، والله ما يخلعني، شفنا كلش، عرفنا كلش، شفنا وعرفنا دوك، الحمد لله يا والله، الحمد لله يا غدوه ولا غير غدوه. نعرفوا كلش اخويا. هذه زوم وتسمح لنا. تريكو Nike manches longues مازال ولا خلاصو في؟ كاين double XL. واش tricot Nike خلاص ها؟ double XL خلاص كاع. تريكو خاوتي، شباب Nike تاع بنغلاديش تاع بومطبع. شباب مليح، شباب مليح. لا، شباب يخرج. مليح، grammage ثقيل، تريكو شباب. في القبة العشية اخينا ضربة ضربة. عليكم السلام، صباح النور يا اخي. لازم يسلفوا هذه ما سلمش هذه. واش؟ الله يبارك، دير un site comme les درت انا حليت site، انا حليت مازال ما site. شارجيناش بالسلعه لا ما. هات هات التليفون تاعك، هات التليفون، نوري لهم المكتب الجديد تاعنا ان شاء الله. تدخل الفيديو هذه، دخلها لكم خوتي ان شاء الله. عندنا انا درنا فري ما تزيدش، معليش نطيبو خوتي. انا في دويره خوتي، الله يكون منا. هاولي خوتي، هذا المكتب الجديد تاعنا ان شاء الله خوتي، هاولي هاولي خوتي، هذا هو المكتب ال siège تاعنا الجديد تاع التوصيل خوتي. ها مكتب اقرب، مكتب المدير باينة خوتي، المدير هو الصحيح، ها باينة مكتب المدير ولازم يكون اخو. اباك انا من عندي بيرو، على بالك اسمع شحال عندي بيرو سيدي عليه؟ خمسة. لازم عندي الله يا اخو. عندنا قيس حوانت. اه، الله يبارك. هاولي خالتي، ها هذا ال siège تاعنا جديد ان شاء الله. هاوليك ها، هذا هكا مفاجأة. هاولي خالتي، هذا siège جديد خوتي، هاولي. قرا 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 قرا. مكتب التوصيل. مكتب المدير يا مكتب. هذا هو المفاجأة كاع. هذا المفاجأة، بالسلام. ها خويا غالي، شكون تقسى؟ هاولي خوتي. 150 فيهم les tailles صغار. هذا خوتي، هذا ال siège انا جديد ان شاء الله خوتي. ها مكتب التوصيل، ثم التوصيل راح نتهلاو فيكم يا اخو. شكون نائب المدير؟ شكون؟ فيصل، فيصل حبيبي هو النائب ديالي يا اخو. فيصل هو النائب تاعي يا اخو. سلعة شابة، ساعة شابة حمودي، ها هو راه يا قيس، ساعة شابة يا خلينا نرحم يمك يا اخو. خلينا منها. اخينا من اللي طاح من الكرسي تخلطوا لي كاع خيوط في راسي يا بالي كاع نضوي، راني مخربط. يا صح ماشي يا أخي. كثير يا يا اخي ما تدخلش فيا يا اخي، يا اخي حبيبي يا اخو. خوتي هو يقين يقين دراعي اليمين، يقين دراعي، يقين دراعي هو اليمين، دراعي اليمين يا اخي. يقين اصلا la famille دراعي ودراعي اليمين يا اخو، صحتك العزاز. هو يقين خويا، الله نحبو يقين. ماهمش نباتين. طيب الوزير ما عندوش خمس مكاتب، ها ربي يحفظك اكثر من هنا، الله يحفظك خويا خويا الوزير. مليح parce que الوزيرة ما عندوش خمس، خسارة عليك. قالك هو ما عندوش خمسة مكاتب. اه. قال لك الوزير ما عندوش خمسة مكاتب، غير اخيرا عنده خمسة بيروات. آه. لا لا، ثلاثة. ثلاثة، لا ثلاثة هادو، ثلاثة هادو مش هادو. اه خلينا. بلا تاع ال siège الاخرى تاع برج كيف انا خو. خلينا. شحال رانا؟ خمسة. كاين خمسة. اه، الله يبارك، ما شاء الله. قالت علي اخنا ما بيرو ما عندكش يا اخو، والله ما نهضر يا اخو. لازم نوريك البيرو، خلاص خلاص عليا الاشياء في القطار اخو، يجوا يغسلوني يا اخو. صح يعني واعرة يا اخو، الله يهدينا. كاين بالماضي واخينا سيف، الله يحفظك يا اخو. باك ما شربت قهوه، راني مدوخ هكا. اه صح. والله غسيلي. لا هاي هاي. سالم جيب لنا قهوة يرحم يمك العزيز يا اخو. سالم وحده. واش شرب انت؟ قهوة منعنعه. جيب لي وحده كابس، شو شربت يا وليدي؟ الله يحفظك، اشرب اشرب، شوف قال عاجل. عطيتهم الوسواس. عطيت له 20 مليون قهوة ديال 10 10 في يديها ليه يا السلام عليكم. السلام. قلت له راك تيتيو يا. ما شاء الله يا. ديك الحطه حمودي ليه؟ كدي واحدة. والله لازم نجيبوا هكذا حوايج. واش رايك؟ ما شاء الله ها. والله يا. Ça me dit quelque chose ce pantalon، الله يبارك يا. ما شاء الله. ترى بوزريعه يا اخي. ضربت لقيت معك بوزريعه. كش ما خصك تما ولا قول لي. والله نحكي معاك sérieux. تاع بوزريعه كاع صحابنا، خصك تما كاع صحابنا ب les agents كاع تاعنا تما. قلت مليحة حمودي. نعم. ها؟ شو تشوف؟ لا بحثتك يا خويا، بحثت مزيان بعد ماني يا خويا. طيب من عنا الله يا سويت كرون طيارة ما فضلك. دخل سويت، دخل بعد ما شوف واش ال champion هذاك. واش بيك شيخ؟ تهلا فيه، تهلا فيه يا جدك. double XL كبير كبير، ما قاس كروسات ما جاش. انا champion، champion. champion ما جاش. اخي انا قوة قميص، الله يحفظك. انا قميص تاعي الله نخيطهم يا عبدو، نخيطهم عبدو. انا قميص تاعي الله نخيطهم عند صاحبي. بعث لي privé، بعث لي ال numéro تاعو اليماني هذاك، بعث لي privé. كاين تقاشف بلي في دويره كاين حفظكم. تيان orange اللي كنت لابسها شحال دير في 42؟ ما فيهاش، كاين 44. الشيخ تبون، الله يحفظك خويا مراد، الله يحفظك خويا. قلنا خوتي اسمع، نحن نوصيكم خوتي، ال siège تاعنا جديد ان شاء الله خوتي. بدما حنا بدما سيدي حنا شبك خوتي. سويت شوب يدخل دوكا في دويره، la promotion راح تطلع دوكا في دويره خوتي. اللي يحب يجي خوتي يلحق به دوكا بصحته خو. champion دخل دوك شماهي وشوف ما جاش ال champion. شكون؟ خونا. لا لا، ما شفتوش champion، قاس في الكروساج. لا ما شفتوش. ها؟ ما بقاش الدوم داخل بال motif جداد. هذا XL. هذاك ال XL في هذا. فين جيب XL؟ فين جيب ال XL؟ فين؟ الكروساج ما تجيش فيها ال XL سميت. يجي. لازم راك شد، راك شد، راك شد هكا، راك شد هكا. كاين هذا L باين ما يجيش. هذا غير وردي يا خو. اوه دخل واحد الليلوي يا خو، اسمح لي شي يجيك يا خو. هذا. السلام ورحمة الله. ايمن راك دير live؟ راني داير live bébé. صح ايمن، ايمن شحال نشوفوا هنا شحال؟ 115. ها؟ 115. 100. 115 115. 100 ياك. اش partager تربح خوتي. راه سمح لي يا خو. الله راك مزهور يا باش راه double XL ما شاء الله. هذا باذن الله يجي. l'équipe هذا ما ت partager، هذا ما دير j'aime، هذا ما ت commenter، عندك الحظوظ باش تربح 2 مليون. الو اليك الخدمة. البارح حضرناها ونعاودناها. هكذا تسمى قد ما ت partager، قد ما ت commenter، قد ما دير j'aime. تربح، عندك الحظوظ باش تربح 2 ملايين ونص. كسل دير رقم عند قفله 2 ملايين ونص. تسمى واش عليك نتايا سي هذوك كبار. صح. لا و deuxième des choses يدير لك. هو هذا ما يخبط علينا. هكذايا الى partagé ت يا اخو مليح عليك، الا ما partagé تش ماشي مليح عليك، parce que رابح رابح يا اخو. يا ما تخلط يا اخو، يا ما تخلط يا اخو. 2 ملايين ونص حبيبي. هذا خدي promotion في دويره هذوك الشحبات 500 ولا شنو الموديل جديد واش كاين؟ ولا نسيت الموديل، ها خونا دا زوج ها. صحاب التوصيل راح نزيكم صحاب ها التوصيل. صحاب la livraison راحوا ها. سلام. صحاب التوصيل خاوتي، نحن صحاب التوصيل راح نزهيكم. صحاب التوصيل خلي بالك lancer باك ال siège تاعنا جديد ان شاء الله. نحن lancer، نحن نتهلا فيكم fort صحاب التوصيل. تولي تلبسوا كاع les promotions ان شاء الله، تلبسوا كلش يا اخو. البروجي ده شاب، البروجي ده اللي الدور. قادر الحطة. بدمان بدمان بدمان، حنا نشوف les modèles. بسم الله ها. ها واحد ها. هوني خوتي واحد. واحد بسم الله. هذو خلصونا كاع les tailles. عطيني لسان. السلام عليكم. السلام صح اخينا. لسان. بس اخينا. avancez شوية حمولي. انا وسالم هذا يا M صافي، عطيني زوج ثلاثة أربعة خمسة. دوك عندنا ماتش مع حنا تاع بوزريعه ان شاء الله، ما ان شاء الله. نشوف لك فيه، نعطيك تشوف، نشوف لك، شوف في هذا يا خضر. يا راح والله غير نشوف لك يا ها. première couleur vert militaire foncé. بصح دي زوج يا اخو طيح في la promotion. double XL تاعو يجيك، double XL تاعو. قص double XL. او ثاني مقلع الله يبارك. حب شوية musculation. درنا natation كي كان صغير. لا بها. وصافي un bon corps. قاس هذا double XL، قاس هذا double XL حبه قاس. قاس هذاك بدا. ها وحده زين خلاص ما فيهش هذاك الخضر. سلامة سلامة خوتي. الله غير مقلعين هنا، الله يبارك يا اخو ما شاء الله، الله داير حالة دوسو يا اخو. لاباس بك مليح. مرحبا بكم خو. والله نعمه، مرحبا بكم، والله نعمه اخو. زوج زوجين جوجين هكذا ربحوا مولودي يا اخي. هذيك الشكيطه هذيك اللي ها تاع 300. خلاص هذيك خلاص، خلاص طلع الحمام. زويجه وجوجين خويا. وال combat شحال كاين؟ 300 شحال؟ كاين، شوف، من 200 حتى 480. حبيت واحد في ال noir. كاين، دوك يعطيك منها exactement، منها جوج. ها ثلاثه، ها ثلاثه، غير les couleurs شابين. ها لا لا، حبيت حاجة كلا. ماشي كلا، normal هكا. شوفي هاد ال vert، ما كاش ال vert الاخر، ما قصتوش، دوك نعطيك قيس. ها. خالد، دوك عندكم ال live، خالد، عندكم ال live، خالد، دوك لكم فيديو صح خالد.